ليش كل هاي الصور ظلت بدي؟ وليش من ثار الرصاص عليه فزعتي؟ جا اهلكم مو خطية؟ ليش فارقتوا الحبيبة ورحتوا شابكتوا المنية؟ جا عمر مو بعده طالب؟ ليش ما صاحش علي؟ ليش طاح الخاطر اهله واهله صاحوا جوكرية؟ حمزة طرق 500، واسكت اسكت لا تجاوب امه هاي، وابن مهدي وهذا اخوي دن بس بالناصرية. سكت صافي، سكت صافي من الخجل حارش يقول عافنا ابراهيم كنز بلا حراسة. وانت يا عباس سولف سولف، وين رايح؟ وين رايح وانت ما ساومت عالدم يا اخوي ولا بعت مثل الجماعة؟ ليش مستعجل تموت؟ عاد لو منتظر ساعة حتى راويك المتتله شلون دمك طاح لجله وهو بارد.